السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناس اللي تابعت الفيديو اللي فات وبعتولي الفيدباك حابب اشكركم جدا، وفعلا ممتن ليكم وباهتمامكم في انكم تبعتولي الفيدباك على الفيديوز. وعاوز اقول لكم ان كل الحاجات اللي انتوا طلبتوها مني انا ضفتها لكم في الفيديو ده، فمش هعمل مقدمة كبيرة ويلا بينا نبدأ في تاني فيديو من مشاريع البحث. وما تنسوش اللايك والسبسكرايب، وطبعا تكتبوا لي رايكم في الكومنتس تحت الفيديو، وتتواصلوا معايا على السوشيال ميديا لو حابين تسألوني في اي حاجة. ويلا بينا نبدأ. اهلا بيكم مرة تانية ومكملين في البحث الجامعي. طبعا في الفيديو اللي فات عرفنا ازاي ان احنا نعمل سيرش على البحث بتاعنا في الويب سايتس المختلفة، وكمان عرفنا ازاي ان احنا ناخد كوبي بيست من اي سايت، وبعد كده اقدر ان انا اجي على الوورد وانقله هنا. وكمان عرفت ان ممكن اخد ازاي اكتر من كوبي واجي هنا على الكليب بورد، واقدر ان انا الاقيهم موجودين عندي متسجلين هنا، واخدهم كلهم او انسخهم قطعة قطعة او جزء جزء عندي في برنامج الوورد، من غير ما اروح كل شوية على الويب سايت وارجع تاني على برنامج الوورد. طيب في الفيديو ده احنا هنعرف ازاي ان احنا ننسق، ونعرف شويه حاجات وتريكات اقدر ان انا اظبط فيهم البحث بتاعي قبل ما انا ابدا ان انا احوله البي دي اف وابعته للجامعه بتاعتي او للكليه بتاعتي. طيب اول حاجه هنعمل ايه؟ اول حاجه هنبدا ننسق. انا عندي ده العنوان، بقف عليه بالشكل ده او اعمل سيلكت عليه، وبعدين اجيبه في نص السطر بالشكل ده، وبعدين طبعا ده عنوان رئيسي ممكن اديله رقم 20، حجم الخط يكون 20 من هنا، وبعدين اختار نوع الخط اللي انا عايزه بالشكل ده. وبعد كده طبعا لو انا عايزه بولد، لو انا عايز احط اندرلاين ممكن احطه، مفيش اي مشكله خالص. وبعد كده نبدا ان احنا نكمل. طيب اجي بعد كده على العنوان الفرعي هنا. طبعا لو انا خليت ده 20 لازم ده يكون اقل منه، انا ممكن اخلي دوت مثلا 16. وتعالوا نغير نوع الخط للبحث كله. هعمل كنترول A وبعدين ابدا ان انا اختار نوع الخط اللي انا عايزه بالشكل ده مثلا، وبعد كده نبدا نظبط الحاجه اللي احنا عايزينها. اول حاجه معنى البحث خلاص اديته 16 وخد نوع الخط اللي انا عايزه، وبعدين اجي على المحتوى اللي احنا شايفينه ده، هعمل له سيلكت برده، وبعدين اديله 12. طبعا عندي حجم الخط ده بيكون حاجه مهمه جدا في الابحاث، لازم العنوان يكون ما بين 18 و20. طبعا لو انا عندي الجامعه اللي طالبه مني البحث مديني رولز معينه لازم طبعا امشي عليها، بس ان جنرال يعني انا عندي لازم العنوان يكون من 18 ل 20، ما يزيدش كتير وما يقلش كتير. وعندي العنوان الفرعي يكون من 16 ل 18، وعندي العنوان لو في عنوان تاني تحت الفرع او حاجه او التكست نفسها بيكون من 12 ل 14 ماكسيموم. وعندي طبعا بقدر ان انا اميز اي كلمه او اي جمله او اي حاجه بالبولد والاندرلاين، وبرده نفس الكلام بالايتاليك، او ان انا اخلي الكلام مايل شويه. وطبعا كل ده هنشوفه واحنا بننسق. طيب انا هنا خلاص ظبطت نوع الخط بالشكل ده، ولو جيت بصيت هلاقي السطور كلها بادئه من اتجاه واحد، بس النهايه بتاعتهم زي ما انتم شايفين مش مترتبه. طيب انا عايز اظبط الكلام ده، اظبطه ازاي؟ هبدا ان انا اعمل سيلكت على القطعه كلها بالشكل ده، وبعدين هاجي على التول دي وبعدين اقول له جاستيفاي. ببدا ان انا افهمه، اقول له انا عايزك تنظم لي الحاجه دي بالشكل ده. خلاص انا كده عندي السطور مكان ما هي بادئه، مكان ما هي منتهيه في الاخر. نيجي بعد كده على مستويات البحوث، اقدر ان انا اعمل سيلكت عليها واديها نوع الخط بتاعها بالشكل ده. وكمان لو انا مثلا عملت تنسيق لسطر زي كده ممكن ان انا اعمل سيلكت عليه وبعدين اقول له فورمات بينتر، وبعدين ابدا ان انا اقول له هات لي التنسيق ده هنا. بس طبعا هنا دي مش هديها بولد، هديها خط العادي، وممكن اديها اصغر سنه صغيره. يبقى انا كده خلاص ده عندي مستويات البحوث. هناك 3 مستويات للبحوث او من البحوث. ابدا اجي بعد كده للثلاث مستويات، طبعا هعمل لهم سيلكت وبعدين ابدا اديهم. طبعا دول كلام تكست عادي جوه العنصر، فانا هدي لهم طبعا زي اللي قبلهم هنا هدي لهم 12. ومهم جدا طالما انا وانا بظبط اي تنسيق، طالما حددت العنوان الرئيسي والعنوان الفرعي لازم امشي طول البحث بنفس الطريقه. يعني ما ينفعش اجي على العنوان هنا اديله مثلا 16 وبعدين اجي على العنوان ده اديله 14 وبعدين العنوان ده اديله 18، ما ينفعش. طالما انا حطيت حاجه معينه لازم امشي عليها لحد اخر البحث. انا عندي هنا المحتوى نفسه مديله 12، فكل المحتوى اللي هيقابلني في اي حته في البحث لازم ياخد رقم 12. انا هنا خلاص اديله رقم 12، بس عندي في 3 عناوين وبعد كده السرد بتاعهم او التفاصيل بتاعتهم، فدول هديهم برضو رقم 12 بس هديهم بولد عشان يكونوا مميزين شويه. اللي هو هقف كده بالشكل ده وبعدين احدد بولد عشان يبانوا ان هم باينين اكتر. تعالوا بقى نتكلم على حاجه مهمه جدا وهي المارجنز او الهوامش. لو جينا بصينا على الورقه هلاقي ان هي فيها زحمه قوي في النص، بس انا عندي في الحروف من هنا واسعه وفاضيه من الحرف من هنا. انا عندي الهوامش طبعا الجزء المقفول ده اللي بالرمادي من هنا ومن هنا، ده جزء تبع مخصص تبع الورقه، بس انا قافله عشان ما ينفعش ان انا اكتب جواه عشان تنسيق الورقه. امتى اخليه كبير وامتى اخليه صغير؟
لو انا عندي المحتوى بتاع الورقه بتاعتي هيكون صغير وانا مش عايز الورقه تبقى الكلام الصغير ده يبقى شكله ان هو صغير جدا جوه الورقه، ببدا اقلل الهوامش عشان ياخد اسطر اكتر ويبدا ان هو يبان كويس جوه الورقه. طيب انا دلوقتي عندي في البحث طبعا الكلام كتير، فانا مش عايز ان الحاجات دي كلها تظهر بالشكل ده، هتبقى زحمه على الفاضي. هبدا ان انا اوسع الهوامش دي عشان اقدر ان انا اكتب في الحتت الفاضيه دي كمان. طيب هعمل ده ازاي؟ هعمله بطريقتين. اول طريقه ان انا اقف بالمانوال هنا كده في المكان على الخط بتاع الغامق وما بين الغامق والفاتح، هلاقي يظهر لي كلمه ليفت مارجنز زي ما هي ظاهره قدامكم، وبعدين ادوس كليك وابدا ان انا اسحب بالشكل ده، هيبدا ان هو يوسع لي المارجن شويه. وبعدين ممكن اجي هنا كمان وابدا ان انا اوسع ده، يبدا ان هو يفتح لي المارجن كمان. دي اول طريقه وهي المانوال. واللي هينطبق هنا طبعا هينطبق على برضو المارجن التول ده، ابدا ان انا اقول له لا ارفع لي الورقه كده او كده على حسب ما انا عايز. دي اول طريقه. الطريقه الثانيه ان انا ممكن اروح على اللي اوت، وبعدين هلاقي في البيج سيت اب هلاقي في حاجه اسمها المارجنز. اول لما ادوس عليها هيبدا ان هو يقترح لي شويه مقاسات معينه. ده النورمال طبعا بيكون 1 انش في حوالين الورقه كلها، وعندي ده اخر حاجه انا اخترتها. وبعدين عندي النارو بيسيب لي نص انش بس حوالين الورقه. وبعد كده طبعا عندي اختيارات كتير، انا ممكن طبعا بفضل ان انا اختار ممكن النارو، والنارو بيكون مناسب زي ما انتم شايفين، بيسيب هوامش صغيره اقدر ان انا اتحكم برده في شكل الورقه تكون متناسقه وكويسه، وكمان بيديني مساحه كبيره في الورقه اقدر اكتب فيها. لو انا عايز اغير الكلام ده كله مانوال بايديا واعمل اللي انا عايزه، اقدر ان انا اختار مارجنز وبعدين اقول له كاستم مارجنز، هيبدا يفتح لي الدايلوج بوكس ده، واقدر ان انا من هنا احدد له اقول له انا عايز في التوب نص بوصه او ان انا اصغر ده، وبعدين في البوتوم وبعدين في الرايت والليفت اقدر ان انا احدد له اقول له انا عايز 1 انش او نص انش او اقل او اكتر، او ممكن احط له صفر يشيل الهوامش خالص. بس انا طبعا ما انصحش ان احنا نشيل الهوامش خالص، عشان لو جيت اطبع الورقه او اي حاجه ما يحصلش فيه ان الكلام ما يجيش على الورقه مظبوط. بعد كده ادوس اوكي. خلاص انا كده ظبطت الهوامش بقت كويسه. تعالوا بقى نكمل ظبط الورقه شويه. لو جينا هنا ده عنوان، وبعد كده عندي ده المحتوى بتاع العنوان. من الطبيعي ان انا دايما بخلي الكلام الخاص بالعنوان ده بيكون بادئ من بعد اول كلمه عشان برضو التنسيق يبقى كويس. اعمل ده ازاي؟ طبعا هنا ده خلاص ده بيبدا بدايه الورقه كلها بتبدا من هنا، فكله ماشي على نفس الطريقه. اي نعم في حاجات داخله شويه وحاجات خارجه، دي هقول لكم بنتحكم فيها ازاي. انا اول حاجه هعمل سيلكت على القطعه اللي انا عايز اعمل لها ازاحه، وبعدين هلاقي في عندي هنا ساعه رمليه زي ما انتم شايفين اللي هو شكلها المثلث مقلوب ومثلث وتحتيه مربع. اول لما اقف على المربع ده انا هنا بقول له ده الرايت اندنت او الازاحه من على اليمين، هدوس كليك واقدر ان انا احركها يمين او شمال زي ما انتم شايفين، واقدر كمان ان انا اجيبها على اليمين هنا. طبعا ده بيعمل ايه؟ ده بيعمل الكلام ده على السطر اللي انا واقف عليه او القطعه او المكان اللي انا عامل له سيلكت او اللي انا محدده، بس هو ما حركش اي حاجه ثانيه في الورقه وما اثرش على اي حاجه غير المكان بس اللي انا عامل له سيلكت او محدده. طبعا العلامه دي بتاعه بدايه الورقه يبدا منين اقدر ان انا اتحرك، وعندي المثلث ده بتاع نهايه الورقه، يعني لو حركت دي بالشكل ده هقدر ان انا اقول له انا عايز نهايه السطر يكون في المكان ده. يبقى انا عندي العلامات دي خاصه بالاسطر جوه الورقه، وعندي ده الهامش نفسه او المارجن نفسه خاص بالصفحه نفسها وبالورقه نفسها. طيب انا كده ظبطت الجزء ده تمام، ظبطته زي الفل. تعالوا بعد كده نتكلم على الارقام والحاجات دي بنعملها ازاي. تعالوا الاول نمسح الارقام دي، هاجي على هوم وبعدين اجي هنا على الارقام هنا واقول له نون، هو كده شايل الارقام بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طيب انا عايز احط الارقام على الحاجه دي او العناصر دي عشان ابدا احدد ده المستوى الاول والمستوى الثاني والمستوى الثالث. هبدا ان انا اقف على السطر الاول ده هياخد رقم 1 وادوس كنترول، وبعدين ده الرقم 2 وده السطر رقم 3. هقف على كلمه او احدد كلمه في السطر او ممكن الجزء نفسه مفيش مشكله خالص، وبعدين اطلع على النمبر. سواء هختار نمبر او هختار شيب، انا نفس اللي هينطبق على ده هينطبق على ده. انا هنا هختار ارقام، ممكن اقول له انا هاخد الرقم ده او الترقيم ده، تعالوا نختار ده مثلا. بدأ ان هو ينزل لي الارقام بالشكل ده وبدأ ان هو يظبطها لي. تعالوا نشوف بقى نجيب الارقام دي الناحيه دي شويه عشان ما تبقاش معمول لها ازاحه كبيره كده. انا هقف على السطر ده او ممكن اقف على الثلاثه عشان ياخدوا نفس التنسيق، واجي ابص فوق الساعه الرمليه حاسس ان هي اتفكت شويه. اتفكت ازاي بقى؟ اتفكت بمثلث مقلوب ماشي، ده بيقول لي الفيرست لاين اندنت او الازاحه للخط الاول، وعندي بعد كده الازاحه بتاعه الجزء الثاني من السطر، وبعد كده عندي طبعا المربع ده الازاحه بتاع السطر كله اللي هو من على اليمين او من الجزء اليمين. طيب لو انا لقيت الحاجات دي كلها مقلوبه الناحيه دي وانا بكتب بالعربي، فاكيد هيكون المشكله عندي من اتجاه الكتابه، لازم اخليه رايت تو ليفت مش ليفت تو رايت لو انا بكتب بالعربي، ولو بالانجلش اخليه ليفت تو رايت مش رايت تو ليفت. مهم جدا ان لما الاقي مثلث واحد ده نهايه السطر، لما الاقي الساعه الرمليه او الثلاث اشكال دول
يكون هم دول بدايه السطر. تعالوا نعرف بقى ايه هو الفيرست لاين اندنت هنا او الازاحه للخط الاول. انا اول لما ادوس هنا، طبعا انا عامل سيلكت على دول، اول لما هدوس هنا واحرك يمين وشمال هو بيحرك معايا ايه؟ الارقام. فالارقام ده اول جزء في السطر بتاعي. انا عايز ابداها منين؟ انا عايز ابداها من هنا. خلاص. بعد كده عندي التكست نفسه او السطور نفسها، عايز اقربها شويه من الارقام. اعمل ايه؟ هقف على المثلث الثاني، هبدا ان انا احرك يمين وشمال، بيعمل معايا ايه؟ بيقرب لي الكلام وسايب الارقام ثابته. لما انا دوست هنا كان سايب الكلام ثابت وبيحرك الارقام بس. تعالوا كده نقرب شويه كمان بالشكل ده. خلاص، دي المسافه ما بين الرقم وبين الكتابه انا عايزها كده تكون مظبوطه. طيب لو انا عايز احرك بقى الاثنين مع بعض، يمين شويه او شمال شويه، اعمل ايه؟ مش هقف على ده ولا هقف على المثلث ده، هقف على المربع. المربع هنا ده بيتحكم في السطر كامل. هبدا اقول له حرك لي يمين او شمال، بيبدا يحرك معايا السطر كله حتى بالارقام والترقيم كمان. هاجي هنا اقول له خلاص ابدا لي من هنا. تمام زي الفل، خلاص كده ظبطت معايا. تعالوا نكمل تاني على خطوات كتابه البحث العلمي. طبعا انا ممكن ان انا اكبر دي بالشكل اللي انا عايزه، او ممكن اجي اقول له هات لي التنسيق اللي انا عملته لك هنا وطبقه لي بالشكل ده. بعد كده اقول له اختيار الموضوع، اقدر ان انا اكبر على حسب ما انا عايز. وبعد كده ممكن اجي على التكست ده كله وبعدين اقول له اديني 12 واقول له تعالى ابدا لي ده يكون. طبعا انا طلعت فوق بس عشان اشوف البدايه من هنا وابدا اظبط الاثنين مع بعض. اقول له ابداه لي من هنا. خلاص، والنهايه كده كده مظبوطه، مفيش اي مشكله فيها. طيب لو انا جيت بصيت الاقي هنا في سطور وهميه، اقدر ان انا امسحها باك سبيس. ممكن عشان اجيب الحاجات دي من على الموقع كوبي بيست، فبتيجي عندي برده في حاجات مش مظبوطه، ابدا ان انا امسح الحاجات الوهميه. طبعا هنا كده خلاص مفيش سطر وهمي ولا حاجه، دي مسافه ما بين القطعه والقطعه. بعد كده عندي رقم 2 مراجعه الادبيات، وبعد كده عندي الباقي. انا ممكن طبعا اكبر برده الجزء ده واديله رقم 12، وطبعا ده نفس الكلام. فتعالوا بقى نعمل سيلكت على كل ده من اول هنا لحد الاخر. انا عندي اغلب الكلام هيكون عباره عن التكست نفسه، فانا هديله رقم 12 باي ديفولت. وبعدين لما يجي لي محتوى معين ابدا ان انا اظبط الحاجه فيه. تعالوا برضو هنا كمان نبدا ان احنا نعمل الازاحه بتاعتنا او الاندنت، نخليه كله يكون تحت بعضه. كل الحاجات دي مهمه جدا في التنسيق. طبعا زي ما انا ظبطت الجزء الاولاني ده، طبعا انتوا هتظبطوا الباقي او بقيه البحث بتاعكم بالشكل اللي انا شغال بيه، مفيش اي مشكله خالص. تعالوا بعد كده نعمل البوردر بتاع الورقه. ازاي ان انا اعمل بوردر او اعمل خط على الورقه من بره؟ اعمله ازاي؟ هاجي على الديزاين، وبعد كده بلاقي عندي فيه 3 حاجات على الشمال هنا اللي هم خاصين بالباك جراوند بتاعه البيج. عندي فيه الووتر مارك او العلامه المائيه، وعندي البيج كلر لو انا عايز اعمل لون للصفحه. لو دوست هنا كده ووقفت على اي لون هيبدا يلون لي الصفحه نفسها. وطبعا ما انصحكوش انتوا تعملوا اي لون في الابحاث او الحاجات الفورمال قوي دي. وعندي ثالث حاجه البيج بوردر. اول لما ادوس عليه هيبدا يفتح لي الدايلوج بوكس ده، وهنا طبعا الديفولت بتاعه ان هو مش عامل اي بوردر. هاجي هنا ممكن اقول له اعمل لي بوكس حوالين الورقه، وبعدين اختار الخط اللي هو هيعمل بيه البوكس نفسه. ممكن اختار الخط ده، وبعدين هنا بختار الويدث او الحجم بتاع الخط، اقول له خليه لي مثلا 1.5 ماشي. ولو انا عايز طبعا اختار اي ارت او اي شكل من دول، بس طبعا ما نعملش كده طبعا. وبعد كده هنا بقول له ابلاي تو، انا عايزك تعمل لي على الدوكيمنت كله، على الورقه كلها، او السكشن اللي انا محدده، او فيرست بيج بس، ولا اعمل لي كله ما عدا اول صفحه. انا طبعا هعمله على الدوكيمنت كله واقول له اوكي. طبعا زي ما انتم شايفين عمل لي المربع على البحث كله بالشكل ده وظبطه لي وبقى تمام. تعالوا بعد كده نشوف ازاي اعمل شيب معين واكتب جواه. انا خلاص عملت البيج بوردر زي ما انتم شايفين، بس انا ممكن اعمل شيب جوه وبعدين اكتب جواه. هاجي على انسيرت وبعدين اقول له انا عايز الشيبس، وبعد كده اختار الشكل اللي انا عايزه. غالبا هيكون مربع او بالشكل ده. ممكن نختار مثلا الشكل ده كده، وبعدين ابدا هيجي لي علامه الزائد مكان ما هبدا، وهبدا ان انا اسحب كده واقول له ده الشيب اللي انا عايزك تعمله لي، وابدا ان انا اكتب جوه الشيب ده زي ما انا عايز. طبعا هختار الشكل بتاعه من هنا، لو انا عايزه مثلا البوردر يبقى كده او البوردر اسود، وابدا اكتب جواه. طبعا اللي هينطبق على الشيب بالشكل ده هينطبق على الورقه، مفيش مشكله. هاجي على الهوم وابدا اقف جواه واكتب اي حرف، هيبدا ان هو يشتغل معايا بالشكل ده ويبدا يظهر لي كل الكلام ده. هبدا ان انا اجي اقول له ابدا لي من على كتابه اليمين، وبعدين اجي طبعا على التكست دايركشن. لو انا هكتب بالعربي لازم اخليه رايت تو ليفت، دي مهمه جدا. خلاص، وبعدين اقول له اتجاه طبعا ده اتجاه الكتابه، وبعدين التنسيق نفسه اقول له خليه لي على اليمين. طبعا هنا الكلمه نفسها جايه في النص، لو انا عايز اخليها فوق ابدا ان انا اجي على فورمات، وبعدين هاجي على الاين تكست، وبعدين اقول له خليها لي تبدا من فوق، وابدا ان انا اكتب زي ما انا عايز. وكل ما انا هكتب حاجه وادوس انتر هيبدا ان هو ينزل في السطر اللي بعديه واكتب، وبعدين ادوس انتر يكتب معايا عادي جدا. وطبعا التنسيق هعمل سيلكت على الجزء ده ومفيش اي مشكله خالص. ابدا ان انا اظبط
نوع الخط وبعدين الحجم وبعدين الكلام ده كله. بعد كده لو انا عايز بقى، لو انا عندي الجدول ده عايزه صغير بالشكل ده وهكتب جواه اي حاجه وعايزه ان هو يكون في اي مكان، ببدا ان انا احركه بالشكل ده مفيش مشكله خالص. ولو ما اتحركش معايا او اداني اي مشكله، هاجي على الالاينمنت هنا او اللي اوت اوبشن وابدا اقول له انا عايزك تظبط لي اللي اوت بتاع الجدول ان هو يتحط في اي مكان بالشكل ده، سواء يبقى هو مغطي على الكتابه او الكتابه مغطيه عليه، او ان هو ياخد السطور نفسها ما يبقاش في كتابه حواليه او ايا كان. طبعا دي كلها حاجات اقدر ان انا احرك فيها الشيب نفسه او المربع نفسه بكل سهوله ومفيش اي مشكله خالص. ده كده بالنسبه للشيب لو انا عايز اكتب جواه. تعالوا بعد كده نضيف حاجه مهمه جدا. لو انا عايز اعمل الهيدر عندي فوق هنا واحط فيه اللوجو بتاع الجامعه او اللوجو بتاعي او اي لوجو عموما، اعمل الكلام ده ازاي؟ طبعا هاجي على انسيرت وبعدين ادوس على الهيدر وبعدين اقول له edit header، هيبدا ان هو يفتح لي مكان الهيدر بالشكل ده، وبعدين ابدا اقول له pictures وابدا اضيف له الصوره اللي انا عايزها. طبعا انا بالشكل ده ضفت اللوجو بتاعي واقدر ان انا احركه في اي مكان. طبعا لو جيت احركه مش هيتحرك معاكم بالشكل ده. هاجي هنا اقول له انا عايز اللوجو يكون فري، اقدر ان انا احركه زي ما انا عايز باي شكل من دول، اقدر ان انا اخليه فري بالنسبه لي وبعدين ابدا احركه يمين وشمال. طيب انا دلوقتي تعالوا نطلع في اول ورقه فوق. لما انا جيت ظبطت الهوامش بتاعتي انا لغيت اصلا يعتبر الهيدر. لما انا جيت هنا كده وقفت وخليتها من لي اوت هنا نارو، هو خلالي نص انش في التوب وفي البوتوم. طبعا ده الهيد مكان الهيدر ومكان الفوتر. فانا هبدا ان انا اكبر الكلام ده شويه وابدا ان انا انزل بدي تحت شويه عشان اخلي الجزء اللي فوق ده هو ده الخاص بالهيدر. هدوس هنا دبل كليك هيفتح معايا الهيدر. ممكن احرك دي اخليها على اليمين او اخليها على الشمال مفيش مشكله. وبعدين ممكن اجي اقف اكتب اللي انا عايزه هنا. هاجي طبعا على الهوم واقول له اتجاه الكتابه من اليمين للشمال وبعدين ابدا اكتب اللي انا عايزه. هكتب هنا مثلا اسم البحث كيفيه اعداد البحث الجامعي، وبعد كده اسم الطالب بقى او المحاضره او ايا كان او الباحث ممدوح جوده. بعد كده هنا اكتب الكليه وبعد كده اكتب طبعا كل التكست اللي انا عايزه ما عنديش اي مشكله خالص. وبعدين اعمل سيلكت على الكلام وبعدين اجي هنا اختار نوع الخط اللي انا عايزه بالشكل ده. وبعدين ممكن اكبر واصغر واعمل بولد لو انا عايز، اعمل اندرلاين، اعمل اللي انا عايزه بالشكل ده. ده كده خلاص بقى الهيدر. لو دوست دبل كليك هنا لما انزل في اي ورقه هلاقي اللي انا عملته موجود بالشكل ده. وممكن اكتب حاجه في النص برضو لو انا عايز. كل اللي انا عايزه خلاص اللي انا هكتبه عندي في الهيدر هنا هينطبق على كل هيدر من تحت. تعالوا بقى نقلل بقى الهيدر شويه على قد ما انا كتبت بالظبط. ممكن نطلع كده كده خلاص اتظبط معايا بشكل كويس وعملت الهيدر زي ما انا عايز وحطيت اللوجو وحطيت الكلام ده كله. طيب تعالوا بعد كده نشوف ازاي ان انا اقدر ان انا احط النوتس او احط المصادر او احط اي شرح على اي جمله. انا ممكن اجي هنا في المكان ده كده وابدا ان انا اقف على اخر السطر زي كده. لو انا عايز اقول مثلا الموضوع ده له مصدر معين او له اي حاجه هقف عليه بالشكل ده وبعدين اجيب الريفرنس وبعد كده اقول له انسيرت فوت نوت. اول لما ادوس عليها بدا يدي لي رقم هنا جنب السطر ده ويحط لي نفس الرقم موجود تحت في اخر ورقه من تحت، وابدا اكتب له المصدر اللي انا عايزه. هكتب المصدر من موقع ايا كان وابدا ان انا اكتب اللي انا عايزه بالشكل ده. اطلع تاني هقف على اي مكان بعد ما اجي مثلا عند الكلمه دي اي مكان بقى انا عايزه اقول له انسيرت فوت نوت. هيبدا ان هو يضيف لي رقم 2 وابدا اقول له هذه الكلمه تعني وبعدين ابدا احط اللي انا عايزه. وبعدين ممكن اجي على مكان تاني مثلا هنا وبعدين اقول له انسيرت فوت نوت. طبعا اول لما انا عملت كده انا رحت في مكان بدري عن المكان الاولاني فبدا ان هو يرحل الارقام. فطبعا هيديني الاول رقم 1 وبعدين رقم 2 وبعدين رقم 3 وبعدين ابدا ان انا اكتب المصدر من كتاب وبعدين اكتب اللي انا عايزه. خلاص وممكن اكتب الموضوع معنى، يعني ممكن هنا كاتب معنى ممكن مصدر على حسب اللي انا عايزه. انا هطلع هنا في اي مكان اجي على رقم 1. شايفين الماوس بيظهر جنبيه ايه وبيظهر فوقه على طول لو انا واقف عليه المصدر مثلا ايه او عباره عن ايه. هدوس انتر. فاول لما هاجي اقف عليه بالشكل ده هيبدا يظهر لي الكلمه اللي انا كاتبها تحت. اي حاجه بقى لو انا كاتب مثلا كلمه كبيره او صغيره بتظهر لي بالشكل ده. هاجي على رقم 2 وابدا ان انا اقف عليه هيبدا يقول لي المصدر من موقع كذا. وبعدين لو جيت على رقم 3 بالشكل ده هيبدا يقول لي هذه الكلمه تعني كذا. يبقى انا عندي بالماوس بس هقدر ان انا اقف على الكلام ده. لو انا طبعا طابع الورقه لما اشوف رقم 1 هبدا ان انا انزل تحت ابص على المصادر واللي انا عايزه. نيجي في الورقه الثانيه هنا هقف على من اول تضمن اجزاء البحث الرئيسيه اي مكان انا عايزه اقول له انسيرت فوت نوت. هيبدا ان هو يديني رقم 4 لان طبعا ده كله متصل بنفس البحث. وعندي هنا في الفوت نوت تحت في اخر الورقه هيبدا يديني الرقم واقول له المصدر من كتاب او من موقع وابدا اكتب له اللي انا عايزه.
طبعا كل ما هاجي اقف على اي مكان واقول له انسيرت فوت نوت هيبدا ان هو يزود لي رقم ويبدا ان هو يضيف. وتعالوا نتكلم على مقاسات الورق، عشان خاطر قبل ما اجي احول الورقه البي دي اف وابعتها لاي حد لازم اكون متاكد ان هي معموله بمقاس الورقه المظبوط، عشان ما ينفعش ان انا اديله مقاس ورقه غلط ويجي هو بعد كده يطبعها عشان يراجع البحث بتاعي يلاقي البحث مش مظبوط على الورقه. هيكون شكله مظبوط زي ما انتم شايفين، بس في الاخر هو لما يجي يطبع هيعوز مقاس ورقه مختلف، فبيبقى الموضوع مشكله. طبعا الورق عندي الطبيعي بتاعه او الديفولت بتاعه بيكون A4 اللي احنا كلنا بنطبع فيه، اللي هو الورق العادي اللي احنا بنطبعه في اي مكان او بنصور عليه بيكون A4. لو انا جيت ظبطت التنسيق بتاعي بتاع البحث على A5 او A3 طبعا المقاس بيختلف، بس الشكل عندي على الورقه الافتراضيه زي ما انتم شايفين بيكون بنفس الطريقه. لما اجي ابعته له PDF هو مش عارف يعدل عليه، هيجي يطبعه على A4. لو الورقه مثلا بعملها على الاي 5 بتكون اصغر فهتطبع على نص الورقه، ولو اي 3 طبعا بتكون اكبر فهلاقي نص الكلام مش جاي على الورقه وجاي في مكان تاني خالص. فعشان اتاكد من مقاس الورقه اجي على اللي اوت وبعدين اجي على السايز، هلاقي عندي ده الليتر او الاي 4 بيكون 8.5 انش في 11 انش، وعندي الورق الليجل بيكون 8.5 في 14، وعندي طبعا ده الاي 4 بيكون 8 تقريبا ونص في 11 و7 من 10، وطبعا الاي 5 زي ما انتم شايفين بيكون 5.5 انش يعني تقريبا نص الورقه. لو انا ظبطت الورقه بتاعتي على الاي 5 وجيت اطبعها في اي 4 بتكون جايه في نص الورقه. نفس الكلام في الاي 3 بيكون 11 ونص، طبعا بيكون اكبر من الاي 4 في 16 ونص انش. فطبعا مهم جدا ان انا اكون متاكد ان الورق بتاعي مظبوط، فانا بختار يا اما الاي 4 يا اما اللتر، وبعد كده ببدا ان انا اشتغل واطبع عادي جدا. ده كده طبعا بالنسبه للورق. تعالوا اقول لكم بقى على كمان الكفر بيج، ازاي ان انا اعمل كفر للبحث بتاعي. انا خلصت البحث بتاعي عايز اعمل كفر ليه او غلاف للبحث بتاعي. تعالوا اقول لكم بيتعمل ازاي وبشكل سهل جدا وجميل جدا. اول حاجه هقف على اول ورقه بالشكل ده، وبعدين اجي على الانسيرت، طبعا ده الهوم، اجي بعديه على الانسيرت وبعدين اختار على كفر بيج، ادوس على دي هيبدا يفتح لي الاقتراحات اللي موجوده دي كلها، وبعدين اختار منهم اللي انا عايزه. طبعا زي ما انتم شايفين اختار انسب شكل اللي انا عايزه للبحث بتاعي وبعدين ادوس كليك عليه بالشكل ده. عمل لي اول ورقه خليها لي هي كفر، وبعدين بدا ان هو يدخل لي في الموضوع بالشكل ده. هاجي على اول ورقه اللي هي الكفر بيج، هنا ممكن اكتب اسم الجامعه، اكتب مثلا جامعه عين شمس او اي جامعه، واغير نوع الخط بتاعها. بعد كده طبعا لو انا عايز اضيف اللوجو هاجي على انسيرت واقول له بيكتشر، وبعدين اجيب اللوجو. هينزل طبعا كبير بالشكل ده، ممكن انا اصغره وبعدين احطه. اجي اقول له حطه لي خليه لي فري تحط في اي مكان، واحطه بالشكل ده. وبعدين اجي على الجامعه وابدا ان انا انزلها تحت شويه، احط اللوجو فوقها بالشكل ده. وبعدين طبعا اجي هنا على التايتل، ممكن اكتب العنوان بتاع البحث بتاعي، هكتب عن اعداد البحث الجامعي. وبعدين هنا ممكن اكتب السبتايتل، وبعدين طبعا انا اسمي هنا كتبه اوتوماتيك الوورد لان هو قاريه من عندي من على ملف الوورد. ممكن اعدله لو انا عايز عامله مثلا نيك نيم ولا حاجه ممكن اعدله، وبعدين اكتب اي حاجه عني مثلا الكليه او اي حاجه عني، وممكن هنا ابدا احط اي برضو داتا، واقدر بعد كده خلاص يكون عندي البحث اكتمل. طبعا هنا بحط صوره برضو مخصصه للموضوع اللي انا بتكلم فيه عشان يبقى الموضوع احسن. ولو مفيش صور ممكن اختار ديزاين تاني او كفر تاني يكون مفيش فيه صور خالص زي الكفر ده او مثلا الكفر ده او اي حاجه، ممكن اختار طبعا اللي انا عايزه وابدا ان انا اعمل اللي انا عايزه بالشكل ده. تعالوا بقى اقول لكم كمان على حاجه مهمه جدا، وهي ازاي ان انا ابص على المحتوى بتاعي جوه الوورد واقدر ان انا اراجعه بشكل دقيق جدا. انا دلوقتي لو انا عندي صفحه فاضيه زياده، تعالوا نشيل الشيب ده خالص او نخليه مفيش مشكله خالص. هقف على السطر ده هبدا ان انا ازود مسافات وهميه وحاجات وهميه، هدوس مسطره شويه وادوس انتر وادوس مسطره وادوس انتر وادوس مسطره. اغلب الناس ممكن ميبقاش شايف الكلام ده، بس في الاخر هو عنده ورقه فاضيه بالشكل ده وعايز يمسحها ومش عارف يمسحها ازاي. طبعا طالما في ورقه فاضيه معنى كده ان فيها تكست او فيها كلام مكتوب. الكلام ده يا اما حروف مكتوبه واضحه يا اما مسطره بالشكل ده فهو يعتبر حروف برضو بس مش واضحه لنا، يا اما انتر وهمي فهو او سطور وهميه بتتعمل بانتر وهمي. اظبط الكلام ده ازاي؟ عايز اشوفه هاجي على الهوم وعندي حاجه هنا كده او تول هنا اقدر ادوس عليها يوريني الباراجراف بتاعي عموما بادئ ازاي وناهي ازاي. اول لما ادوس عليها هيبدا يضيف لي شويه علامات ورموز كده، اغلب الناس لو شافتها بتستغرب الموضوع ده معناه ايه وبيعمل ايه. طبعا الرموز دي لما الاقي الرمز ده بعرف ان ده بدايه ونهايه الباراجراف، يعني هنا ده كده بدايه وهنا ده كده بدايه وهنا كده النهايه وبعدين بيبدا ان هو يكمل. عندي طبعا هنا الرقم عمل لي سهم ان ده
مرتبط بده او في لينك ما بينه وما بين السطر ده. نفس الكلام في دول. انا هنا طبعا لو جيت وقفت، لو شفت العلامه دي وجيت وقفت هلاقي في سطر وهمي، هبدا ان انا امسحه. طيب لو انا عايز اوسع ما بين السطرين دول اوسع ازاي؟ فانا هاجي اقف على السطر ده عشان خاطر اسيب مسافه ما بين القطعه دي وما بين القطعه دي، واجي على اللاين من هنا وبعدين هقول له اد سبيس بيفور باراجراف. انا هنا بقول له ضيف لي مسافه قبل المستوى او قبل الباراجراف ده. بدا ان هو يضاف لي زي ما انتم شايفين المسافه، وما بقاش سطر وهمي ولا اي حاجه. لو جينا بصينا على هلاقي ما بين كل كلمه وكلمه في نقطه، كل ما بين كلمه وكلمه في نقطه. طبعا النقط دي مش انا اللي كاتبها، هي النقط دي بيحطها لي مكان المسطره عشان ابقى شايف ايه اللي انا عامله سطور وهميه او اللي انا عامله مسافه وهميه بالمسطره. تعالوا بقى ننزل كده. انا عندي طبعا هنا مفيش سطور وهميه وهنا مفيش سطور وهميه ولا ده سطر وهمي، طالما مفيش حاجه مكتوبه مش حتى لو جيت اقف مش هعرف اقف فيه. تعالوا ننزل بقى في اخر ورقه خالص. بصوا بقى هنا في مسطره وهميه او فراغات وهميه، وعندي هنا دي كلها سطور وهميه، وعندي دي مسطره وهميه وفراغات وهميه، ونفس الكلام هنا. فانا لو عايز امسح الورقه لازم ان انا يكون الحاجات دي كلها مش موجوده. لو انا عملت عليها سيلكت، طبعا لو انا شلت العلامه دي الاول مش هلاقي حاجه موجوده. تعالوا نمسح السطر اللي ظاهر ده، انا كده عندي الصفحه فاضيه خالص. انما لو جيت ظهرت الهوامش او الحاجات اللي هي بتكون مبينه لي التفاصيل اللي انا مش شايفها، هلاقي هنا ده سطر وهمي وده سطر فاضي وده سطر فاضي، وهنا حروف بالمسطره يعني مسافات فاضيه. هبدا اعمل سيلكت بالشكل ده وارجع لحد هنا، وبعدين ادوس ديليت او باك سبيس من الكيبورد، هلاقي ان هو مسح لي الحاجات الوهميه وشال لي كمان الصفحه اللي مفتوحه. وخليكم متاكدين ان مفيش اي صفحه هتكون مفتوحه وموجوده قدامكم غير لما يكون فيها تكست او كتابه او اي صور او اي حاجه، لازم يكون فيها محتوى. معنى ان انا مش شايف محتوى فمش معنى كده ان هي مفيش فيها محتوى، لا هي ممكن يكون فيها محتوى انا مش شايفه. فطبعا اقدر ان انا اجي من هنا واظهر الفراغات او المسافات، وبعد كده اقدر ان انا اظبط اللي انا عايزه وبعدين الغيها تاني عشان ما تبقاش ظاهره بالشكل ده. اللي هينطبق على الجزء اللي انا نسقته في الاول البحث، من هنا نقدر نظبط بيه الباقي البحث بكل سهوله ومفيش اي مشكله خالص. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده، واللي شرحنا فيه ازاي ننسق البحث بتاعنا سواء الخط او حجم الخط ونوعه، وكمان ازاي ننسق الهوامش او المارجنز، وازاي ان احنا نعمل بوردر، وازاي نضيف الاشكال او الشيب والصور، وكمان ازاي نحط المصادر او نحط التفاصيل او المعاني بتاع التكست بتاعنا في اسفل الورقه بالترقيم وبالارقام. وكمان عرفنا ازاي نعمل هيدر ونعمل الكفر بيج ونحط اللوجو بتاع الجامعه بتاعتنا على البحث بتاعنا. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ده، وما تنسوش تبعتوا لي اي استفساراتكم. لو انتوا عايزين اضيف لكم اي حاجه معينه في الفيديو اللي جاي ابعتوا لي على مواقع السوشيال ميديا. وبشكركم جدا، ويا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو النهارده. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتسيبوا لي رايكم في الكومنتس تحت. بشكركم جدا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.